بسم الله الرحمن الرحيم. هذه التدريبات التي نحن مستمرون فيها كل هذه تتعلق بالدرس الماضي، فيا حبذا لو أسرعنا في إكمال هذه الواجبات التي متعلقة بدرسنا الماضي حتى نبدأ بدرس جديد. لذلك أرجو بارك الله فيكم جميعا أن تحلوا هذه التمارين اليوم إلى الغد بإذن الله تعالى حتى لا يبقى من هذه التدريبات شيئا. كل طالب ضروري أن يكمل هذه الواجبات، ثم نحن بإذن الله تعالى لا ننتظر حتى نكمل هذه الواجبات، لأن هذه الواجبات كان المفروض أن تكمل في يوم واحد أو على الأكثر في يومين أو 3 أيام، ولكن أخذ منا بعض الأيام. فحتى نحن نبدأ بدرس جديد ضروري أن نكمل هذه الواجبات في أسرع وقت ممكن. لذلكم بارك الله فيكم، أرجو أن تحلوها إلى الغد. فالتدريب الذي أمامنا اليوم: ضع الألوان التالية في جمل مفيدة. جيد. الأبيض معروف، الأبيض ضد الأسود، والأسود ضد الأبيض. الأبيض سفيد والأسود كالا، والأحمر سرخ والأصفر خيلة، والأخضر سبز، والأزرق نيلة، والوردي قلابي، والبني بني معناه براون، البنفسجي هذا هناك لون يسمى purple أو purple، هذه هكذا التسمية لها بالإنجليزية. والرمادي كذلك اللون الذي يكون مثل الرماد، والرماد بمعنى راك كلر، خاكي كلر. الذهبي معروف चांदी कलर. الفضي الذهبي عفوا सोने का कलर، والفضي चांदी का कलर، والرصاصي रसास का कलर इसको सिल्वर कहते हैं। والسماوي आसमानी कलर، والبرتقالي مالटा कलर। جيد. فهذه الألوان أنتم تستعملونها في جمل مفيدة. ضع الجهات التالية في جمل مفيدة. جيد. هذه الجهات أنتم تضعونها في جمل مفيدة. جهات بمعنى رخ، جهتیں جیسے کہتے ہیں 6 جہتیں ہیں. فهذه الجهات أنتم تضعونها في جمل مفيدة. الشمال والجنوب والشرق والغرب والأمام آگے، وراء پیچھے، وتحت نیچے، وفوق اوپر، ويمين دائیں، ويسار بائیں. فهذه تستعملونها في جمل مفيدة. طيب، ضع الظروف التالية في جمل مفيدة. آنے والے ظروف کو مفید جملے میں رکھ لو. ظروف الزمان: صباح ومساء وحين وليل. حين بمعنى مدة، وليل رات، مدة كذلك مدة. بعد، خلال وأثناء. جيد. خلال کا معنی اس زمانے میں، اس موقع پر، وأثناء كذلك اس دوران. لحظة ایک لحظہ، وساعة ایک گھڑی، وبرهة لحظے سے کم، وفترة كذلك فترہ بسيطة تھوڑی مدت. اسبوع شہر، اسبوع ہفتہ، وشہر مہینہ، وسنة سال، قبل منع اس سے پہلے، ولیلة رات، وعام ایک سال. جيد. بارك الله فيكم. هذه تستعملونها في جمل مفيدة. هناك فرق بين الليل وبين الليلة، وسنذكرها إن شاء الله في وقت آخر وفي درس مقبل. كذلك ظروف المكان تضعونها في جمل مفيدة. ظروف المكان بين درمیان میں، وسط كذلك درمیان، عند کے پاس، خلف پیچھے، نحو کی طرف، قربا قریب، جانبا اس جانب، دونا اس سے پہلے یا اس کے بعد، حول ارد گرد، تجاہ و تلقاء بمعنی اس کی طرف، لدا اس کے پاس. جيد. هذه تستعملونها في جمل مفيدة. ضع
كان وأخواتها في جمل مفيدة. هذه كان وأخواتها كان مكتوبة، أنتم تستعملونها في جمل مفيدة. كان وأصبح وأمسى وصار وليس وظل وبات وأضحى وما زال وما فتئ وما انفك وما برح وما دام. جيد، بارك الله فيكم. كل هذه كان وأخوات كان يمكن استعمالها في الماضي وفي المضارع وفي الأمر، إلا ليس. كلمة ليس هذه تستعمل في الماضي فقط، ولا تستعمل في المضارع، ولا تستعمل في الأمر. أما غير هذا فيمكن استعمالها في الماضي والمضارع والأمر. وفي كل الأحوال يعمل عمل ماضي. العمل الذي يعمله الماضي نفس العمل يعمله مضارعه، ونفس العمل يعمله أمره. جيد، فتستعملون هذه. وضع أفعال الشروع التالية في جمل مفيدة. أفعال التي تتعلق أو عفوا يعني التي تعبر عن الشروع. جيد، تأتي بمعنى الشروع. هذه الأفعال أيضا تستعملونها في جمل مفيدة. كاد، أوشك، عسى، حرى، أنشأ، طفق، جعل، هب، أخذ، وبدأ. ضع الأفعال التالية في جمل مفيدة. ننظر إذا كانت تمارين كثيرة فنتركها اليوم المقبل، وإذا كانت قليلة فنأخذها اليوم بإذن الله تعالى. ولكني أرى أن التمارين كثيرة جدا، فما يمكن أخذها في يوم واحد، ولا أظنها في يومين. لذلك أنا رأيي أننا نكتفي إلى هنا، أو على الأقل نضيف إليه تمرينا آخر، هذا الذي حتى يمكن إكماله أو إكمال هذه التدريبات في الدرس المقبل بإذن الله تعالى. جيد، فهذا التدريب كذلك تأخذونه معه. لحس، ونبذ، نسف، ونفر، وهرم، وورث، وهب، وثق، نباع، مريح، نسخ، نزع، قبض، قطف. جيد، هذه الكلمات أيضا تستعملونها في جمل مفيدة. لحس بمعنى चाटा, नबदा उसने फेंका, नसफा बमाना उसको उड़ाया. व नफरा उसने नफरत की, हरिमा वो बुढ़ा हो गया, वरिसा उसको विरासत में माल मिला, वहबा उसने दिया, वसका उसने वसूक यानी एतमाद किया, नबा वो चश्मा फूटा, मरिहा उसने मजाक किया, व नसखा उसने कॉपी की, व नज़ा उसने फेंका. जयद, वक़बض उसने قبض किया, وقطف उसने तोड़ा. فهذه الأفعال أيضا تستعملونها في جمل مفيدة. وإذا استطعتم أن تضعوا هذا، ضع إن وأخواتها في جمل مفيدة. إن وأن ولكن وكأن وليت ولعل ولا، هذه أيضا استعملوها في جمل مفيدة. ويكفي إلى هنا، ثم إن شاء الله سوف نبدأ في الدرس المقبل بضع الأسماء الموصولة التالية في جمل مفيدة. جيد، بارك الله فيكم. أنا ضامن بإذن الله تعالى الذي عنده رغبة والذي يفرغ من أوقاته على الأقل نصف ساعة يمكن أن يكمل كل هذه الواجبات، لأننا ما قلنا أن الجملة تتكون من 5 كلمات أو من 6 كلمات. لا لا يا أخي، نحن قلنا نريد فقط جملة مفيدة، سواء كانت مبتدأ وخبرا، أو كانت منعوتا ونعتا، أو بأي شكل كانت، فعل وفاعل أو مفعول به معه، فبكل حرية، فقط استعمال هذه الكلمات التي نحن أعطيناكموها. فالذي يفرغ من وقته تقريبا نصف ساعة، على الأكثر نصف ساعة فقط، لو يفرغ هذا بإذن الله تعالى يمكنه أن يكمل هذه الواجبات. ولكن أؤكد على الجميع أن لا أحد يترك الواجبات، ضروري أن يكمل كل واحد. صحيح بعض الطلبة يصعب عليهم، عندهم أشغال أخرى كثيرة، أمور البيت خاصة بالنسبة للطالبات، ولكن مع كل هذا إذا لا يقدرن أو لا يقدرون على الكتابة أو على حل جميع الواجبات، فلا أقل من أن يأخذ من كل تدريب بعض الجمل أو بعض الكلمات
يستعملوها في جمل ثم يترك الأخرى. هذا يمكن. مثلا إذا كانت هناك 10 كلمات يمكنك أن تستخدم 5 6 7، يعني على كيفك، على وسعك، كم تستطيع لكن هذا عيب أن تترك التمرين كله، تهمله، لا تتركه، فهذا يكون غير مسموح بالنسبة لجميع الطلبة ولجميع الطالبات. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.